السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوف معكم لا 5e بارتي اللي هي لي زيكواسيون دو بروميير دوغري ا دو زانكونو. دونك اول حاجه عطاونا تما شنو هي ار كاري ار و سي 2. مزيان. دوك شنو عطاونا تمايا؟ قالوا لنا بان ار كاري اشنا هي لونسومبل. هاد ار كاري هادي راها اونسومبل. شنو جمعنا فيها؟ جمعنا فيها لي كوبل اكس ايغريك. ار كاري جمعنا فيها الازواج اكس ايغريك، لي كوبل اكس ايغريك. معنى اخر هاد ار كاري شنو فيها؟ اشنو هما لي زيليمون اللي فيها؟ لي زيليمون اللي فيها كيتكتبوا على هاد الشكل سون دي كوبل تيل كو اكس appartient à R et Y تا هو appartient à R. دونك هاد ار كاري شنو جمعنا فيها؟ جمعنا فيها هاد لي كوبل اللي كيتكتبوا على هاد الشكل تيل كو اكس appartient à R et Y تا هو ان ريال. مزيان. نحاولوا دابا نمشيو لا ديفينيسيون. دونك في هاد لا فيديو غادي نشوف معكم هاد لا ديفينيسيون هادي وغادي ندير معكم هاد لابليكاسيون هادي، وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نشوف معكم لا بارتي تاع لي سيستيم، وغندير معكم في الاخر تاع لا فيديو الجاي هاد لابليكاسيون هادي. وفي لا فيديو اللي فات راه شفت معكم لو سين دو ترينوم ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي، وشفت معكم هاد لابليكاسيون هادي. مزيان. يلا تبعوا معايا دابا في لا ديفينيسيون. لا ديفينيسيون اش كتقول لنا؟ بان توت ايكواسيون دو لا فورم اي ايكواسيون de la forme ax plus by plus c égale à 0. Tel que a ou b ou c sont des réels, tel que a différent de 0 ou b ضروري خص يكون a كيخالف 0 ولا b على الأقل واحد فيهم خص يكون كيخالف 0. هذه كنسميوها une équation de première دوغري وفيها جوج تاع لي زانكوني، فيها اكس و ايغريك. مزيان. شوفوا معايا البوان الاولانيه. البوان الاولانيه في لا ديفينيسيون شنو كتقول لنا؟ بان واحد لو كوبل، غنقولوا على واحد لو كوبل اكس ايغريك. اذا رديتو معايا البال هاد ليكواسيون راه فيها جوج تاع لي زانكوني. دونك لي سوليسيون تاع هاد ليكواسيون غادي يكونوا ابارتي على الاير كاري. بمعنى اخر لي سوليسيون غيكونوا كيتكتبوا على شكل كوبل، حيت عندي جوج، عندي اكس و ايغريك. اذا واحد لو كوبل اكس ايغريك، اذا غنقولوا بان لو كوبل اكس 0 ايغريك 0، هاد لو كوبل هذا اللي هو ابارتي على الاير كاري. علاش؟ لانه كيتكتب على الشكل وكيحقق هاد جوج شروط. غنقولوا عليه راه سوليسيون تاع هاد ليكواسيون فوقاش. الا مشينا عوضنا اكس باكس 0 وعوضنا ايغريك بايغريك 0 وحسبنا ولقينا 0، دونك هاد لو كوبل هذا اللي هو ايتان اليمون دو ار كاري غنقولوا عليه راه ايكواسيون لهاد راه سوليسيون لهاد ليكواسيون فوقاش سي الا كانت ا فوا اكس 0 زائد بي فوا ايغريك 0 زائد سي الا حسبنا ولقينا 0. الا حسبنا ولقينا 0 دونك انا داك غنقولوا بان هاد لو كوبل اكس 0 ايغريك 0 ايت اون سوليسيون تاع هاد ليكواسيون. مزيان. البوان الثانيه في لا ديفينيسيون. البوان الثانيه اش كتقول لنا؟ بان ريزودغ ليكواسيون ريزودغ ملي كيقول لك في لا كيسيون كيعطيك شي ايكواسيون بحال هكا، بحال دابا هذا لا كيسيون 2 قالوا لنا في لا كيسيون 2 ريزودغ دون ار كاري هاد ليكواسيون هادي. ملي كيقول لك ريزودغ هاد ليكواسيون اش كيعني؟ داكشي كيقول لك زعما ديتيرميني تو لي كوبل، خصك تحدد كاع لي سوليوشن تاع ديك ليكواسيون. بمعنى اخر ريزودغ واحد ليكواسيون بحال دابا هاد ليكواسيون اللي مسيلوكسينا تما، ريزودغ ديك ليكواسيون اش كيعني ديتيرميني تو لي كوبل كاملين، كاع لي كوبل خصك تعطيهم ديتيرميني تو لي كوبل الفا بيتا، بحيث الا عوضت بلاصه اكس نعوضها بالفا ونعوض ايغريك بيتا ونحسب خصني نلقى 0. ريزودغ هاد ليكواسيون سينيفي شنو؟ ديتيرميني تو لي كوبل، ماشي تحدد جوج تاع لي سوليوشن ولا ثلاثه ولا اربعه، خصك تحدد جميع لي سوليوشن. مزيان. دونك شوفوا معايا البوان الثالثه. البوان الثالثه اش كتقول لنا؟ سي الا كان
الا كان هاد الأ ديفيرون دو زيرو، الا كان واحد فيهم ديفيرون دو زيرو، او موان واحد فيهم خصو يكون كيخالف زيرو. الا كان او موان واحد فهادو كيخالف زيرو، هاد ليكواسيون هادي راها ادمي اون انفينيتي سوليسيون دون ار كاري. هاد ليكواسيون هادي الا كان ا كيخالف زيرو اولا بي كيخالف زيرو، هاديك ليكواسيون شحال عندها من سوليسيون؟ بزاف، يون انفينيتي، ما نقدروش نحسبوهم. تبعوا معايا باش تفهموا واحد شويه علاش هذيك عندها يون انفينيتي. الا رديتو معايا البال، هاد ا اكس كا هاد ا اكس بلس بي ايكغيك بلس سي ايكالا زيرو، هادي ما فكراتكم في والو. مثلا ناخذ مثال 2 اكس موان 5 ايكغيك موان زد ايكالا زيرو، هادي ما فكرتكم في والو. هادي راها ايكواسيون كارتيزيان ديون دروات، نسميه في المثال دي. متبعين معايا؟ الا عقلتوا راه درنا واحد الكورطه على دروات دو لو بلان. هاد ليكواسيون هادي، هاد ليكواسيون هادي اللي هي ايكواسيون دو بروميير دوغري ا دو انكونو اكس اي. هاد ليكواسيون هادي جيوميتريكمون شنو كتمثل؟ راه كتمثل اون ايكواسيون كارتيزيان ديون دروات، سميتو هنا دي. هادوك لي بوين اللي كاينين في لا دروات بالنسبه لهنا الاناليتيكمون ولا هنا الجبريكمون كنسميوهم لي سوليسيون تاع هاد ليكواسيون. تبعوا معايا، هادي راها ايكواسيون ديون دروات، نقدر نمشي ننشئ داك نكونستروي داك لا دروات مزيان. هادوك لي بوين اللي كاينين في لا دروات اذا رديت بالك حنا راه داويين دابا في لو بلون، اذا كل بوين غادي يكون عندها اكس و ايغريك، كل بوين غيكون عندها لابسيس ولوردوني. كاع هاد لي بوين اللي كاينين في هاد لا دروات، هادوك لي بوين كي سون ابارتيان لهاد لا دروات، اش كنسمي هنايا؟ كنقولوا بانها بوين ابارتيان انا جيوميتريكمون. وبالنسبه للالجبريكمون اش كنقولوا بان هادوك لي بوين اللي كاينين هنا كنسميوهم دو سوليسيون تاع هاد ليكواسيون. دابا شحال من بوين كاينه في الدروات؟ يون انفينيتي. دونك هادوك لي بوين اللي هما يون انفينيتي هنا غنسميوهم دي سوليسيون. دونك هاد ليكواسيون شحال غيكون عندها من سوليسيون؟ يون انفينيتي. غير شنو هو لا كونديسيون؟ هو هذا. مزيان، نمشي معكم دابا لابليكاسيون. نتمنى هادشي لحد الان يكون مفهوم وواضح. مزيان، نمشي معكم لا كيسيون الاولانيه. لا كيسيون الاولى اش كتقول لنا؟ اون كونسيدير دون ار كاري ليكواسيون. عطاونا ليكواسيون مزيان. بتيتا قالوا لنا في بتيتا فيريفي بان لو كوبل 0 2 sur 3 est une solution de E. دونك باش نفيريفي غنعوض اكس بزيرو وغنعوض ايكغيك ب 2 sur 3 وخصني نحسب بويسكو قالوا لي فيريفي غنمشي نحسب خصني نلقى زيرو. اون 2 باش غنعوض اكس غادي نعوضها بزيرو، انا غنديرها اونتر بارونتيز باش تبان لكم، بلس 3 فوا ايكغيك غادي نعورها غادي نعوضها والله الا غنعورها هاد وغادي نحسب. دونك 2 فوا 0 هي 0، هنا 3 غادي تسامبليفي مع 3 غتبقى لنا 2 مع موان 2 اللي هي 0. دونك اش كتلاحظوا بان هاد لو كوبل 0 2 sur 3 راه كيفيريفي هاد ليكواسيون، بمعنى اخر ايت اون سوليسيون. دونك حسبت لقيت هاد لو كوبل كيفيريفي هادي، حسبت ولقيت زيرو، لقيت هادشي ملي حسبت لقيت زيرو. دونك هاد لو كوبل 0 2 sur 3 راه كيفيريفي هاد ليكواسيون. دونك شنو؟ دونك راه سوليسيون. دونك لو كوبل 0 2 sur 3 مالو est une solution تاع شنو؟ une solution de E. ملي كنقول E كنقصد هاد ليكواسيون هادي. مزيان، نمشي معكم لبتيت بي. بتيت بي قالوا لنا دوني 3 كوبل سوليسيون دو ليكواسيون. قالوا لنا
دابا شوفوا معايا، دابا الا رديتو البال هو 2 وشنو هو بي هو 3. الا رديتو البال هنا في هذه الحاله راه عندنا ديك الكونديسيون تاع او موا واحد فيهم كيخالف زيرو، في هذه الحاله بجوجهم كيخالفوا زيرو. دونك هاد ليكواسيون شحال غيكون عندها من سوليسيون؟ يون انفينيتي. في لا كيسيون بتيت بي قالوا لنا ديتيرمينيو غير 3. مزيان. دوك اش غدير هنايا؟ غنمشي نعطي الاكس شي قيمه ونحاول نجبد ايكغيك ونوتيليزيو هاد لا بروبريتي هاد. دونك اشنو غندير هنا؟ بور غناخذ في المثال ايكغيك غير ما تاخذش اكس هو زيرو، حيت الا خديتي اكس هو زيرو غادي تلقى ايكغيك هو 2/3. حنا بغينا نحددو 3 بلا من غير هذا، بغينا نحددو 3 سوليسيون اخرين من غير هذا. دونك غنمشي نعطي في المثال اكس 1. مزيان. الوغ اش غندير هنايا؟ غنمشي نجبد ايكغيك، غنمشي نعوض هنا. دوك عطينا 2 فوا 1 بلس 3 ايكغيك موان 2 ايكال 0. الوغ غنحاول نجبد ايكغيك. دونك هنا غتمشي هنا 2 فوا 1 هي 2، غتمشي 2 مع موان 2 غتبقى لنا 3 ايكغيك ايكال 0. هنا غنلقاو بان ايكغيك ايكال 0. الوغ شنو لو كوبل 1 شحال لقيت ايكغيك هو 0 مال هذا يتيون. مزيان. دونك هنا لقيت الاولاني. دابا اش غندير؟ غنمشي نحدد واحد اخر بور نعطي الاكس شي قيمه اخرى، نعطيها من غير 0 ومن غير 1، نعطيها في المثال موانزه. الوغ اش غندير دابا؟ غنمشي نعوض عاوتاني. دوك عطينا 2 في موانزه بلس 3 زيكريك موان 2 ايكال 0. ونحاول نلقى ايكريك. دوك هنا غتعطينا موان 2 هي موان 4 بلس 3 زيكريك ايكال 0. هاد الموان 4 غدير. دوك عطينا 3 زيكريك ايكال 4. الوغ دونك ايكريك غنلقاوها هي 4 سور 3. دونك اشنو؟ دونك انا لقيت واحد السوليسيون اخر. دونك هاد لو كوبل شحال عطيت الاكس موانزه وشحال لقيت ايكغيك هي 4 سور 3 مال هذا عاوتاني يتيون سوليسيون دو ليكواسيون او. دابا هنا لقيت الكوبل الاولاني، الكوبل الثاني باقي خصني واحد اخر. الا رديتو لي بال هنا عطيت لي فالور تاع اكس. هنا في هاد لا تخوازيام سوليسيون اش غندير؟ غنمشي نعوض ايكغيك باش ما يصحابش لكم راه ديما كنعوضو اكس. غناخد ايكغيك في المثل. الا رديتو معايا البال هنايا واش خرجت لنا في هاد لي سوليسيون هادو؟ فين هو هادشي؟ بغيت نعطي الايكغيك 0 ولكن ردوا البال راه عندي هنا ايكغيك 0، راه الا عطيت الايكغيك 0 غادي تخرج لي اكس هي 1 وغنلقى نفس السوليسيون. لا خصني نلقى شي واحد اخر. دوك غنمشي نعطي الايكغيك في المثل 1. علاش؟ لان كاع في هاد لي سوليسيون ما كايناش ايكغيك هي 1. دوك غنمشي نعطي الايكغيك 1 ولا موانزه. راه مازال ما لقينا، مازال ما عندناش ديك الحاله تاع يكون ايكغيك هو 1 ولا موانزه. فهمتوني شنو قلت لكم؟ عندكم شي واحد يمشي يعطي الايكغيك 0. راه في المثال الا عطيتي الايكغيك 0 اش غادي تلقى؟ غادي تلقى هاد السوليسيون هذا، غادي تلقى هذا وهذا. راه قال لك تمايا دوني 3 كوبل، نحاولوا نعطيوهم 3 لي كوبل يكونوا ديفيرون دو زاد. دونك بور ايكغيك يقال في المثال 1. الوغ غنمشي نعوض في ليكواسيون. دوك عطيتنا 2 اكس بلس 3 فوا 1 موان 2 ايكال 0. الوغ دوك عطيتنا 2 اكس هنا غتعطينا 3 فوا 1 اللي هي 3 موان 2 هي بلس 1 ايكال 0. الوغ دوك غنلقى بان اكس ايكال شحال؟ هي موانزه سور 2. دونك هاد لو كوبل هذا موانزه، لا هي هذيك ديما خصك تسبق اكس. موانزه دومي 1 مالو يتيون. مزيان. انا لقيت الثالث. دونك ساليت مع لا كيسيون بتيت بي. نمشي دابا لبتيت سي.
يلا حاولوا تتبعوا معكم هنايا وحلوا معاياكم داك العقل عندكم. اشنو قالوا لنا في لا كيسيون سي؟ résoudre dans R carré l'équation. ملي قالوا لنا résoudre l'équation، هذيك l'équation اللي عطاونا هنايا، هاد l'équation هادي راه هي l'équation E. سمحوا لي فيكم سيليكسيوني باش يبان لكم، هذه هي l'équation E، راه هي هادي. مزيان، شنو قالوا لنا في لا كيسيون؟ résoudre. ملي كيقول لك résoudre نرجعوا لا ديفينيسيون. ملي كيقول لك résoudre signifie déterminer toutes les solutions. دابا حنايا الله حددنا 4، حددنا الاولاني في بتيت ا وحددنا 3 اخرين في بتيت بي، ولكن في لا كيسيون بتيت سي شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا résoudre dans R carré l'équation. من اخر خصنا نعطيوهم tous les solutions. ولكن شنو قلنا قبيله؟ قلنا بان هذيك ليكواسيون راه عندها يون انفينيتي. دونك الا بقيت غادي بهاد الميثود هادي واش عمرني غادي نوقف؟ ما عمرني ما غادي نسالي، لان الا قلت لكم قبيله شنو قلت لكم؟ قلت لكم بان هاد ليكواسيون هاد ليكواسيون اللي عطاونا تمايا، هذيك ليكواسيون او جيومتريكمون شنو كتمثلها؟ راه هي ايكواسيون دو دروات. هادوك لي بوين لي ابارتيال داك لا دروات كنسميوهم هنا كنسميوهم دي سوليسيون. بحال دابا هاد البوين دابسيس موان 1 سور 2 ودوردوني 1 بويسكو هادي ايت اون سوليسيون دو او. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان هاد البوين راه ابارتيال ديك لا دروات اللي ليكواسيون كارتيزيان تاعو هي ليكواسيون او. دونك واش ممكن نحدد تو لي بوين بهاد الطريقه هادي؟ راه ما عمرني ما غنسالي. دونك كيفاش غنعطيوهم تو لي سوليسيون بلا ما نحددوا ليهم تو لي سوليسيون؟ معناتها شنو خصنا غنعطيوهم غير الشكل تاع لي سوليسيون. تبعوا معايا. دونك غندير هنا ريزولفون دون اير كاري. شنو هي ليكواسيون؟ هي 2x بلس 3y موان 2 ايكال 0. تبعوا معايا شنو غندير؟ اون 2x plus 3y moins 2 égale à 0 si et seulement si. غتحاول هنايا حاول تجبد x ولا y، شوف اللي حبيتي نتايا اللي عجبك. حاول تلقى x ولا y. انا اش غندير هنا؟ نمشي في المثال نجبد y. دونك 3y غتكون كتساوي هاد موان 2 غتمشي لهاد الجي غتولي 2، وهاد 2x ملي غتمشي لهاد الجي غتولي موان 2x. مزيان. دونك عطاتينا y égale à شنو؟ égale à 2 moins 2x على 3. مزيان. لقيت هنا y. ممكن شي واحد اخر يجبد هو x. دونك غنقول هنايا دونك l'ensemble S l'ensemble de solutions dans R carré تاع هاد ليكواسيون E شنو هي تو لي كوبل اللي كيتكتبوا على شكل. هنايا شنو لقيت y. دوك غنمشي نعوض y بداكشي اللي لقيت، هي 2 موان 2x كلشي على 3. الا رديتو معنا اشنو هو الفاريابل اللي كاين هنا؟ x. دوك غنحط هنا x تيل كو x est un réel. الا رديتو البال هنايا راه عطيتهم تو لي سوليسيون. علاش؟ لان اش كنقول ليه هنايا؟ كنقول ليه سير عوض اكس بالقيمه اللي عجبتك وها هي ايكغيك حسبها بهاد الفورميلات. اذا هنا شنو درت؟ راه عطيتهم تو لي شحال من سوليسيون كاين هنا. راه كل ما غيرتي اكس كل ما شونجيتي اكس كل ما غادي تلقى سوليسيون في شكل. دونك هنايا راه عطيتهم جميع الحلول ولكن ما حددتهمش بهذه الطريقه هذه. اشنو كنقول لهم هنايا؟ كنقول لهم سير عوض اكس بالقيمه اللي عجبتك وها كيفاش غتحسب ايكغيك. واللي هنا جبد اكس غيلقى اكس اون فونكسيون دو ايكغيك غيحطها هنا وغيحط هنا ايكغيك وغتحط هنا تلكو ايكغيك ابارتينا ار. دونك هنا شنو درت هنا في هاد لا كيسيون الاولانيه جبت ايكغيك ياك. ملي غنمشي لا كيسيون الثانيه نحاول نجبد اكس باش يبان لكم غير اللي خصكم تفهموا. هنايا شحال من سوليسيون كاينين؟ راه كاينين بزاف. علاش؟ لان هنا اكس ما عطيتهاش قيمه. اش كنقول لهم هنايا؟ كنقول لهم سير هاد اكس عطيها القيمه اللي عجبك حطها هنا وحاول تحسب ايكغيك اون اوتيليزون هاد لا فورميل. دونك هنا شحال من سوليسيون كاينين هنايا؟ كاينين بزاف يون انفينيتي. علاش؟ لان هاد اكس راه هاد اكس نقدر نعطيها اي فالور غير. مزيان. نمشي معكم دابا هذه هي لونسومبل سوليسيون. كتب هادشي جوج الصوره. هذه هي اسهل سؤال هو هذا. نمشي معكم دابا لا دوزيام كيستيون في لابليكاسيون. ليكواسيون هي هذه
2x moins 8y plus 10 égale à 0. دوك غندير هنا اون اش غندير قلت لكم هنا شنو جبت y هنا غنمشي نجبد x يلا دونك اون 2x moins 8y plus 10 égale à 0 سي اي سولمون سي. سمحوا لي عافاكم راه درت واحد سميتو هادي نورمالمون راه نسيت راسي هادي ما عندكمش هذا الرمز هذا الرمز اش كنقصد به سي اي سولمون سي دونك هنا سي اي سولمون سي دونك عطينا هنا 2x ايكال يلا هاد موا 8 y غتمشي غتولي 8 y وهاد 10 غتمشي لهاد الجهه غتولي موان 10 دونك سي سولمون سي دونك عطينا هنا x ايكال شنو 8 y موان 10 لو 2 sur 2 اش غندير هنايا غادي نحاول نفاكتوريزي الفوق ب2 وغادي نسامبليفي غنمشي الفوق وغادي نفاكتوريزي ب2 ملي غنفاكتوريزي ب2 غتعطيني بحال هكا غتعطينا 2 فاكتور تاع 4 y موان 5 كلشي سور 2 غتمشي هاد 2 مع 2 غتبقى لنا هي 4 y موان 5 ما بغيتش نكتبها انا حيت بغيت نكتب لكم لونسومبل سوليسيون هنا بلا ما ناخذ ورقه اخرى دونك غنكتب هنا الور l'ensemble de solutions dans R carré. علاش R carré؟ لأن عندي إيكواسيون راه فيها جوج تاع لي زانكونو فيها إكس و إيكغيك يتيكال شنو؟ لونسومبل هنا شنو جبت إكس ياك غنمشي نعوض إكس بداكشي اللي كتساوي هي 4 إيكغيك موان 5 شنو هو الفاريابل اللي عندي هو إيكغيك دونك غندير هنا إيكغيك وغندير تيلكو هاد الأونتي سلاش كتقرا تيلكو إيكغيك أبارتين إر دونك هنا شنو كنقول لهم هنا راه عطيتهم راه قالوا لي في لا كيسيون ريزودر دون ار كاري هنا عطيتهم تو لي سوليسيون اش كنقول ليه هنا كنقول ليه سير عوض ايكغيك بالقيمه اللي عجبتك وكيفاش غادي تلقى لابسيس ولا كيفاش غادي تلقى اكس هذيك الايكغيك في المثل انا نعطيكم واحد الحل انا غنمشي نعطي الايكغيك 0 غنعطي الايكغيك 0 وكيفاش غادي نحسب اكس غادي ندير 4 في 0 اللي هي 0 موان 5 عطينا موان 5 غنعطي الاكس في المثل واحد نعطي الايكغيك واحد يلا 4 في 1 هي 4 موان 5 اللي هي موان 5 دونك انا لقيت واحد السوليسيون اخر بغيت نلقى واحد السوليسيون اخر غنمشي نشونجي لا فالور تاع ايكغيك نقدر نعطيها في المثل بي راه ايتان غيال دونك كيفاش شنو هو اكس هي 4 بي موان 5 مفهوم نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لا سيزيام بارتي اللي هي البارتي تاع لي سيستيم نحاول ندير معكم هاد لا ديفينيسيون اي لا بروبريتي ومن بعد غندوز معكم هاد لابليكاسيون هادي والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.